كن صبورا، كن صبورا، تحمل هذا الوضع كله، انت قدها وقدود. شنو انت؟ الناجحون، تنبه لي شوية. انت الناجحون. منو يعني؟ منو غيركم يسمى ناجح؟ منو غيرك يسمى بطل مال الصعوبات؟ منو غيرك بطل ويتغلب ويجي نشيط وقوي وسبع ويقاتل؟ منو؟ منو؟ الامتحانات صعبة، okay، بعد يومين ثلاثة اكو امتحانات. شنو الجديد؟ شنو الجديد بالموضوع؟ اكو شيء جديد؟ امتحانات وقتها صعب، استاذ ما نلحق، استاذ ظروف صعبة، استاذ ما اعرف اقرا التراكمي، اقرا اللي فاتني، اقرا اللي جاي، اقرا اللي رايح، شلون استاذ؟ بس راح اسالك سؤال، هو هذا تقييمك النهائي؟ ترى نص السنة هي جواز لدخول الوزارة، جواز لدخول الامتحان النهائي. وشنو الموضوع؟ شنو؟ فوت للامتحان، جاوب. شنو؟ انت راح تجاوبون full والله، وحتى لو واي شيء يصير، المهم انت فتت وسويت اللي عليك. بس تخاف على شنو تخاف؟ على شنو؟ شكو؟ الاحساس السلبي هذا ممنوع. انت عندك امتحان، تمام؟ روح الامتحانات حددوها وخلص، ماكو امتحان، امتحان يوم السبت، تهيئة المدارس وتهيئة الوضعيات والادارات، خلص انه امتحان.